النص الأول بعنوان ولد هدايا كارهة. لا أفهم لماذا؟ حقا لماذا؟ لقد كنا على مقربة من أرواحهم. الزائرون أولئك من شلوا قدماي ورحل. متى وقد أحببنا كلمات قالها غرباء؟ سمعت ضحكة قلبي التي منعوني من أن أسمعها وهي صرخة آلت همسة أسمعها الآن. أين كانت دمعتي التي لم أشعر بها عندما كانت عيناي تندفان وشفتاي تضحكان مع من أعماني فيما بعد؟ آنئذ فقدتها. من كان ذاك الذي فصل دماغي عن قلبي؟ أتراني أستحقها؟ تلك الصدمة صدمتي. بعدها ما تكلمت، ما شكوت، لأنه كثر من لا يسمعون. كيف أشعلتم خطاب يداي عندما صافحتكم، ضحكت معكم، لكن كنت أنسى. النص الثاني بعنوان لا أمال ضائعة. في كل جرعة من الحياة صمود احتسيناها بصمت. آخر آمالنا تلاءت في البعد القريب. كان الموت يداعبها آنا فآنا. ربما اختارت بعدا لا مرئيا لا متناهيا. إرادتنا كادت تنهار. هذا كل شيء. هدمنا معجزات بشكوكنا دون أن نعلم. أردنا أن نرتقي عندما كنا راقدين كالموتى. هذا كل شيء. هدمنا معجزات بشكوكنا دون أن نعلم. أردنا أن نرتقي عندما كنا راقدين كالموتى. سقط شخص ما سألناه بغية سخافتنا. هو سينهك ليواصل الوقوع، السجود، الركوع. أما نحن فمناظرنا تخيفه وكارث كالموتى. حيث سقطنا أول مرة لا نجاة. حطمتم في كل رأس جرة. اعتقدتم بأننا تاركون. كنا في غفوة دامت أكثر من اللزوم. هموم نرويها بضحكاتنا الحزينة. النص الثالث بعنوان تماثيل. كلمنا التماثيل كثيرا ما أبكتنا بصمت أتحداه كي لا أستسلم أو أميل. كلمنا التماثيل ولن أميل. النص الرابع بعنوان لغة. لغة العيون فهمنا كلماتها، أما لغتنا لم نفهمها. ضحكنا، خبأنا مأساة شعبنا، أخفينا مجزرة قلوبنا، غير أننا انتصرنا. سباسا. ويشيد لكلمات ونجوم وفراشات لا تطير، لحبل بالقنوط ينصهر ويصير قيدا آخر لحلمي الرحيم. غمرت قدمي وأبحرت في السكون لأنهم بالصراخ لا يسمحون، لأنهم يريدون أن يعلقونني على جدران صمتهم معزوفة خرساء تقتل الصمت العيني.
قصيدتي الثانية بعنوان اكبري يا أحلامي. اكبري يا أحلامي اكبري، من دون ماء أو هواء أو غذاء، من القمع أثري، وإياك ثم إياك حدود الوهم أن تجتازي أو تعبري. ليس لك في حياتنا زاوية كي تسهري، نحن مشغولون منهكون بائسون ضمن شكل دائري. لنا في ساعاتنا ما نعمل، نتعلق وإياها على جدران من الضجر، نتلحق شعارات، نتوسد أثمل الكلمات ونمضي حاملين عجزنا على أكتافنا، وإذا ما اعترضنا أمل متوجون بالقهر، مخطفون نحن من شاشات الأسود والأبيض. سكاكيننا حادة لاغتيال كل بسمة، كل قمر، كل ذاك كي لا بكي. فاكبري يا أحلامي اكبري في خفوت ضوء الشمعة، والتحتني ألا تبلغ هاماتك نعاسنا الآسن. خوفنا، جهلنا، يأسنا، نظرنا الوعي، هكذا نحن كي تعلمي، كي أعلم، كي تعلم. القيود تهدى عندكم، الصراخ ذكرى سنوية تقام على ضفة الصمت أو قريبا من الموت. لو مرة فلتصبروا على ألا تصبروا، لو مرة دعوني أجري أن أقفز على أوجاعي ودهري. فانطري يا أحلامي انطري ثورة من الجنب، كي نشعل الآمال في أروقة الشعر، لأنحتك لا على الورق، لا على المرمل، بل على جباه واقع كبلد. شكرا. أرسامك، طفولة، هنا وهناك، هنا وهناك، ما قال لي أحد، هنا وهناك، ما قال لي أحد أنني خلقت هنا. ها هنا، هناك من رآني هنا عمياء تعتكف السوسنة وتتكئ على بكاء أطفال على طول السنة. فأيقنت أنني ميتة هنا. عسلك مر علي، مر بي قلبي كي أعلم الأيام كلها لي، الروح، المذموم، الهروب، والحب أيضا، والمسافات التي لا محل لها تعارض خطواتي وتنسج من الرمش بقايا حنيني. فمري بي كنسمة ربيع، ثم ارمي بيديك كقطعة جريد على جبيني. نساء بحجم الحزن، نساء بعمر السموم والكآبة، نساء تدميين كما الريح، نساء كما الأرض ترافق نمو السنابل، نساء نحن ننسى ما مررنا به من مآس في زمن النسيان. وطن، من هداني إليك؟ من هدى صرختي كي تخترق عينيك؟ من هدى صرختي كي تخترق عينيك؟ من حرقني في وحدتي بين الهوى والنوى؟ على جناح يديك. ليت ما مر بي نسائمي معثرة من خجل خديك. تعالي نمنح المساء طفولة تاهت بين الدماء والدماء. سباس. لم أفتكر لغة كي أكتبك كما تكون، لم أبتكر لغة كي أكتبك كما تكون، ولم أتوغل في
المسافة كعاشق أرهقه الجنون فقط رسمت لي لوحة كي تشبع منك كل العيون. نهار ورينا أحمد حبيب. لا تطرق بكعب حذائك، ظهري فقد بات جسدي مسمارا، وكلكم صرتم مطارق عبر المسار. الحرب حرب بدأت ولم تنتهي، قتلت ولم تكتفي، أحزنتني ولم تفرحني، أبكتني ولم تهدئني، آلمتني ولم تريحني، كسرتني ولم ترنمني، أفنت أشعاري، فوتت أفكاري، كل الحروف لم تعد قادرة أن تعبر عني، فقط سأصرخ، من الحرب. أريد أن أبكي والدموع لا تأتي، أريد أن أضحك والصوت قد رحل، أريد أن أؤمن لكن النبي قد هجر، أريد وأريد وأريد ولا حدود لي رغبات، لكنها الحرب لحظة فرح، كانت مجرد لحظة أحببت فيها حياتي، حينها كان الباب مفتوحا، النافذة مشرعة، النسمة تغسل وجهي بالفرح، ولكن تلك اللحظة طارت، ابتعدت، سافرت، ولن تعود ما دمت على هذه الأرض. أنادي للطير الشادي، أنادي باسم السلام، أنادي وقد جفت الأنهار، أنادي وقد تبعثر كل الكلام، أنادي للحياة الجميلة، أنادي للنجم والشجر، للحب والقدر، للذكرى والزهر، للأيام والمستقبل، للثلج والمطر، للشمس والقمر، لليل والفجر، للحرية والأمان، أنادي وما جد النداء إذا لم يسمعني جن ولا بشر. الطفولة الضايعة، حينما كان الطفل يلعب كانت الأشجار ترقص فرحة، ونسام الريح تداعب أوراقها، والأرنب يسابق الريح في هبوبه، والآن عندما يضحك العالم بأكمله يبكي، فقد اشتاق لطفولة مفقودة. شكرا. أنا ابن ولد والد فلسطين ومدينة مدينة ابن ولد والد فلسطين، كما كنت اطلع بجد من صاحبي هي بينا من فلسطين ممكن قدري ان ملاقي شي مهم بينا وخشي واحد كيف سباسيا والدين فلسطين هيك مواضيع وانهم وجبوا يجيبوا ام من دارب دارب مشتبه جوالا انه اتشتبه بيدين